السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الأعزاء، أخواتي العزيزات، مرحبا بكم من جديد في قناة مصطفى أبو آدم مع هذا الفيديو الاستثنائي الذي في الحقيقة ما كانش مبرمج أنني غنديرو اليوم، ولكن نظرا لظروف استثنائية اللي وقعت في الدار البيضاء إثر انهيار واحد العمارة سكنية متكونة من طابق سفلي وثلاث طوابق علوية. هذا الحادث اللي وقع قبل يومين من نهار اليوم، والذي راح ضحيته واحد الرجل في سن الخمسينيات الذي نطلب له في هذا اليوم الرحمة والمغفرة. إنا لله وإنا إليه راجعون. والحادث وقع بالضبط بحي المسعودية بما أثبته نتيجة انهيار المسكن الذي كما قلنا. المهم نخليكم مع الفيديو. عمونا رجع واو يشرج مخش كما لاحظتوا إخواني أخواتي البشاعة ديال هذا المظهر ديال الانهيار ديال العمارة السكنية ومدى الرعب اللي تركاتو ما بين الساكنة ديال الحي، واللي كما قلنا وكما كيبان بأنها عمارة متكونة من طابق أرضي وثلاثة طوابق علوية. هنا دابا السؤال اللي كيطرح نفسه إخواني أخواتي هو: ما هي الأسباب الحقيقية وراء انهيار العمارة؟ ولماذا مثلا العمارات اللي في الجنب ديالها ما وقعش لهم نفس الحادث؟ اذا هنا كنرجعوا للمسائل اللي هضرنا عليها من قبل، واللي هي المسائل اللي متعلقه بلا ستابيليتي ديال السكن، ديال لا ستابيليتي دو لوفراج ولا دي باتيمون، واللي عندها علاقه كما قلنا بمجموعه ديال المسائل اللي من بينها اولا كما ذكرنا هو لا ناتور ديال لو تيران. بالنسبه للحاله اللي شفنا هنايا، لا ناتور ديال لو تيران ما نقدروش نحكموا عليها وما نقدروش نعرفوها، حيت هنايا ما عندناش ان رابور جيوتكنيك، وهذا كيبان بانه واحد البناء اللي قديم وكيتواجد في واحد وربما لاج ديالو انا كنظن بانه كيفوت واحد 50 حتى 60 عام. يعني هنا كنهضروا على واحد السكن اللي غيكون قديم بزاف. بالنسبه كما قلنا لا ستابيليتي ديال لو سول ما نقدروش نحكموا عليها حيت ما عندناش معطيات، ولكن نقدروا نهضروا على حوايج اخرى اللي كتبان، يعني اللي باينه ليفاسيون. بالنسبه على حساب الشهاده ديال بعض السكان ديال الحي بانه ليموبل كان فيه R+2، ومن بعد صاحب المحل قام بالزياده ديال واحد ان تروازيام ايطاج، يعني دارت واحد العمليه ديال بناء طابق ثالث، وربما العمليه ديال البناء ما خضعتش للمعايير ديال الكالكيل ديال لو بيطون ارمي ولا ستابيليتي ديال لوفراج، حيت نورمالمون كما كنعرفوا بانه شاك باتيمون ولا شاك اوفراج كنبغيو نبنيوه كاين مجموعه ديال المعايير اللي كتحكم بالنسبه للبناء، وانه سولون هذوك لي شارج اللي كيكونوا لي شارج هما كاين نوعين ديال لي شارج.
كاين لي شارج كونستانت ولا شارج فيكس اللي كيمثلوا لينا لو بوا ديال لو باتيمون لوي ميم، يعني هذا تو لي زوفراج اللي كيكونوا اون بيطون ارمي، لي كلوازون، لي مير، تو سولا هادو سون دي شارج فيكس اللي كيكونوا يعني لي كومبوزون ديال لو باتيمون. وهذا باش كيكونوا اللي هما كيكونوا سوا لي موبيلي اللي كيكون يعني على الانتيريور ديال لو باتيمون، لو بيرسونيل و لي زيزاجي اللي كيتحركوا على الانتيريور. هادو سون دي شارج فاريابل اللي كيكونوا يعني كيقدروا يتبدلوا على حساب الناس، على حساب هذاك المسائل اللي كتقدر تجيبها في مقتنعات. الوغ كيفاي بالنسبه لي شارج فيكس، دابا هاد لو باتيمون لو بيرو دي سيد لو مومون اللي دار لو بلان ديال البيطون ارمي، على ما اظن داروا على اساس بانه ان باتيمون اللي غيكون ار بلس 2 واللي غيهز في لي شارج، ولي شارج يعني معروفين سون فيكس. الوغ كيفاي حتى الديمونسيونمون ديال لي سوميل والديمونسيونمون ديال لي بوطو و تو لي زوفراج بورتور، حيت هو لو باتيمون نورمالمون راه كيكون فيه كيكونوا لي زوفراج بورتور، وعارف كيكونوا لي كلوازون وكيكونوا لي مير وكيكون لي زوفراج بورتور. هما عندك كيبداو من لي سوميل اللي كيكونوا فونداسيون، ابري كاين لي بوطو، ومن بعد لي بوطو كيكونوا كتكون يعني لي بوتخ، ولي بوتخ كيكون فوق منهم كتكون لاصقه عليهم لادال و لو بلونشي. لادال هي لادال كتكون ان دال بلان، ولو بلونشي راه كيكون نورمالمون فيه كيكون كومبوزي اون دو بارتي، اون بارتي فيها لي زورلي وكيكون فوق منها ان ايبيسور ديال البيطون، هذا كيتسمى ان بلونشي. وهذا باش كيكونوا عاوتاني لي بورطافون بالنسبه لي بالكون. هادو هما لي زيليمون بورتور اللي كيكملوا واللي كيكونوا لوساتور ديال لو باتيمون. هذا باش كاين دي فوا كيكون ديمير بورتور، ولكن نورمالمون هادوك لي مير واخا هكا ما كيتخادوش اون كونسيديراسيون يعني في لو كالكيل ديال البيطون ارمي. نورمالمون لي زوفراج اللي كيكونوا بيطون ارمي هما اللي كيتخادو اون كونسيديراسيون. الوغ كيفاي دابا شنو واقع في هذا البناء اللي كيكون قديم، وانه كيكون نقص في هذا لو سيكسيونمون ديال لي زوفراج بورتور، لا من حيث لي سومال، لا من حيث لا سيكسيون ديال لي بوطو هذا، وكيكون نقص ميم تا او نيفو ديال لو مومون ديال ليكزيكسيون. ربما كيكون يعني كتكون واحد العمليه ديال النقص في المواد ديال البناء، لا من حيث الاسمنت، لا من حيث الحديد وهذا. الوغ كيفاي حتى هذاك لو مومون اللي مثلا صاحب الملك كيبغي يزيد واحد ليطاج بوغ مثلا ان تروازيام ايطاج، اون سيريليفاسيون كتبغي دار، كيقدر ما يدوش بار لو بيس ديال لو بيرو دو سيد ويداروا دي زيسي وهذا باش يعرفوا يعني لا ريزيستانس ديال لوفراج بور لو سيبور ديال هذوك لي شارج اللي غيتزادوا. كيجيب جيست واحد طاشرون ولا معلم بناي كيتفاهموا وياه وصافي كيبقى خدام يعني كوم سا يعني الان فورمال، كيكون هادشي سو فورم دان فورمال صافي وكيتزاد هذاك لوفراج. و افيك لو طون ما كيكونوا لي شارج كيكونوا الشارج كثير وداكشي كيوقعوا تشققات او نيفو ديال الباتيمون هذا. ومع لو طون مع لو موفمون، حيت لو تيران نورمالمون راه كيكونوا دي موفمون واخا ما كنحسوش بهم داكشي، كيقدر يوقع ان طاسمون او نيفو ديال لو سول، واللي كيؤدي بينا لهاد الحاله الفاجئه هذه اللي وقعت بحال هكا ديال هاد لي فوندغومون اللي كيوقع يعني بحال الطريقه هذه. وكاينه مساله اخرى اللي كتوقع بالنسبه لهاد السكن والمباني اللي كتكون قديمه بزاف، وانه او نيفو ديال لو ريزو داسينيسمون ديالهم. قبل دابا حاليا كنستعملوا لي بيز اون بي في سي. بي في سي هما اللي كيكونوا بور لاسينيسمون. قبل كانوا كيداروا دي بيز اون سيمون، واللي كيوقع هو داك لي بيز اون سيمون افيك لو طون كيتهرسوا لو مومون اللي كيتهرسوا كيوقعوا دي فويت ديال لي زو ايزي ولي زو فان وهذا، وكيوقعوا دي فويت وكيبقاو الماء هذاك الماء اوليو باش كيمشي
الكاناليزاسيون ديسبيرسا او نيفو ديال في لو سوسول او نيفو ديال لا فونداسيون ديال لو باتيمون. وهادشي اش كيوقع، هادشي كيبقى دابا اللي كيوقع هو انه كيوقعوا دي كافيتي او نيفو ديال لو تيران، وسميت هادوك لي كافيتي افيك لاج و افيك لو طون كيوليو واحد الحفر اللي كبيره اللي كينتج عليها هو انه هذيك لي سيميل ديال لو باتيمون ما كيبقاوش لاقين، يعني واحد لا بلاتفورم ستابل اللي كيتبوزاو عليها، و افيك لو طون ملي ما كيبقاش واحد لابوي هذه كيوقع ان ايفوندرمون بهذه الطريقه هذه. علاش؟ حيت كيتهرس هذاك لو بيطون كيتهرس سيني سويت لي زيفور دو تراكسيون اللي كيكونوا لي زيفور عاوتاني دو كومبريسيون اللي كيكونوا ديال لي شارج ديال ليموبل. الوغ كيف ما كيقدرش يريزيستي حيت لو بيطون سي با ما كي هو سي با بلاستيك. لو بيطون ماشي بحال شي حاجه مطاطيه ولا هادي بلاستيك. لو بيطون اون فوا كتوقع عليه واحد لا شارج كثر من القياس كيوقعوا دي فيسير اوتوماتيكمون ابري كتوقع ان كاسير ولا ان فلومون ولا هذا ديال بور لي بوطو. هذا هو لو ديفو ديال هذا سان ديفو اللي كاين في البيطون. بون هذا هو بالنسبه لي التفسير التقني لهذه الحاله هذه ديال هذا لو باتيمون اللي وقع ليه الحاله. وان شاء الله دابا المواضيع اللي بغينا نهضروا عليها من بعد هو شنو هو يعني الاهميه ديال لو كالكول ديال لي شارج بيرمانونس و لي شارج فاريابل بالنسبه لو سيكسيونمون ديال لوساتير ديال الباتيمون اللي كما قلنا اللي هي لي سيمال لي بوطو لي بوتخ لا دال و تو سولا. والاهميه عاوتاني ديال لو رابور جيوتكنيك ديال لو سول اللي هو كيكون لو بروميير سيبور واللي كدار عليه لا ريبارتيسيون ديال لي شارج ديال لوفراج كامل. المهم هذا باختصار، وشكرا على المشاهده. والاخوان اللي كيتابعونا لاول مره مرجو انهم يديروا الاشتراك ديالهم ويضغطوا على زر الاعجاب، والى اللقاء في الفيديو المقبل ان شاء الله. مع السلامه.